مرهف. ما لا عندك حق، مدهش. ها مرجان، لما قلتي عايزه بنتي تطل على المحيط طبعا ما كنتيش تتخيلي مكان زي ده، مش كده؟ ها فعلا الميه هنا ترد الروح. طلعت قد كلمتي ولا مش قدها؟ قد كلمتك بس مش بالسهل، لان في سمك بهلوان غيرنا كتير كان حيموت على المكان ده. بالظبط، كان طالع من عين كل سمكه منهم. انت مدهش والمكان هنا تحفه. يعني مبسوطة هنا ولا ايه؟ لا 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 لا، مبسوطة قوي قوي مبسوطة. بص يا مرهف، انا عارفة ان المنحدر مدهش وفي مدارس ومنظر جميل وكل حاجة، بس مش البيت كبير علينا شوية؟ مرجانة حبيبتي، هو انت نسيتي ولادنا ولا ايه؟ ها ده من حقهم. اسمعي اسمعي اسمعي، بكرة يصحوا ويبصوا بعينهم ويلاقوا حيتان ماشية جنب شباك اوضتهم. هتصحي الولاد. ايوة معاكي حق. ياه بص، دول بيحلموا. لسه لازم نسميهم. عايزة تسميهم كلهم دلوقتي؟ طيب هنسمي الولاد كلهم مرهف، ونسمي البنات مرجانة. خلاص اتحل. عايزة اسمي نيمو. نيمو؟ طيب نسمي واحد نيمو بس الباقي كلهم يفضلوا على اسمي. تصور كلها يومين ونبقى بابا وماما. ايوه تفتكري هيحبوني؟ بتهزر؟ لا بجد، دول أكتر من 400 بيضة، أكيد في واحد فيهم هيحبك. إيه؟ فاكرة تقابلنا إزاي؟ بحاول ما افتكرش. أنا بقى فاكر. تسمح يا أنسة؟ ممكن تشوفي في سنة رفش فيكي ولا لأ؟ بص عليها كويس، أصل فيها طعم. بابا جه، أنا جيت. هم راحوا فين كلهم؟ مرجانة ادخلي جوه البيت حالا. لا لا يا مرجانة لا، مش هيشوفهم، استخبي انتي يلا دلوقتي.